شو هو الاتيكيت أو البروتوكول؟ شو هن القواعد ال11 لحضور حفل أوبرا أو حفل فني؟ شو بتعرف عن قواعد شرب الشاي ببريطانيا؟ التصفيق والتصفير، إمتى إيه وإمتى لأ؟ وشو بتعمل إذا حضرت حفل وما عجبك؟ بطلع طبعا. مرحبا. بالبداية شو يعني اتيكيت؟ أصل الكلمة فرنسي وتم تعريبها لكلمة الذوق كمصطلح هو احترام النفس والآخرين وحسن التعامل معهم، وكمان يعني الآداب العامة للتعامل مع الأشياء، ومرجعيتها هي الثقافة الإنسانية الشاملة. الاتيكيت أو الذوق تاريخياً يعبر عن آداب وعادات غير مكتوبة عادة، ولكن بمجالات وحالات قليلة بيكون مكتوب، وهو على غير المتعارف عليه ممكن يكون انعكاس لرمز أخلاقي داخلي، يعني مو الغاية منه الفزلكة أو الموضة. ببريطانيا برز هذا المصطلح بالقرن ال18 ميلادي، بس بعد بروز هذا المصطلح صار مرتبط بأفعال عديمة الجدوى، مثل قواعد لشرب الشاي بطريقة معينة ببريطانيا، مسك فنجان الشاي بطريقة معينة براس الأصابع من دون مسك آخر إصبع، ما تقرب لقدام، خلي الفنجان هو اللي يوصل لعندك، ما تنفخ على الشاي ليبرد، وما تاخد شفة كبيرة تبع. وأهم شغلة إنه بين كل شفة والتانية لازم تحط الفنجان وترجع تشيله وترجع تحطه وترجع تشيله، ترجع تحطه وترجع تشيله، تحط الفنجان وترجع تشيله وترجع تحطه وترجع تشيله، حط الفنجان وترجع تشيله وترجع تحطه وترجع تشيله، حط الفنجان وترجع تشيله وترجع تحطه وترجع تشيله. ليه؟ ليش؟ لهيك صار تعريف هالمصطلح بالقرن ال19 ببريطانيا الحياة كما ينبغي أن تكون. طيب كتار منا عن رغبة أو عن فضول يحبوا يحضروا حفلات بدار الأوبرا، في كثير ناس ما بيحبوا يحضروا لأنه بيخافوا من فعل معين يطلع مخالف لتعليمات الاتيكيت ويسمعوا لهم شي كلمة بهالحفلة، مثل لو سمحت تفضل برا يا أستاذ. فشو هي القواعد الأساسية لحضور حفل موسيقي أو حفل بدار الأوبرا؟ أول وأهم قاعدة هو اللباس الرسمي، وللنساء اللباس الرسمي هو فستان أو تنورة، ويفضل ما يكون قصير لفوق الركبة، والكعب العالي مهم، والشال ممكن يكون خفيف على الكتاف. وبالأوبرا اللباس المحتشم هو الأساس، يعني اللباس ما لازم يكون لحفل راقص، يعني مفتوح من الظهر كتير أو من الصدر كتير. وبالنسبة للرجال اللباس الرسمي هو الطقم، ولكن ممكن يكون في بنطلون رسمي مع قميص، بس اللي مهم جدا يكون موجود هو الجرافة أو البيبيون أو الفولار. ممنوع دخول الأوبرا بدون جرافة، خليكن حافظينها، يعني الجينز والتيشيرت وبوت الرياضة قولا واحدا ممنوعين. ثاني قاعدة هي الوصول على الوقت، أو فعليا الوصول قبل الوقت، لحتى المسؤولين عن البروتوكول يدلوك على مكان جلوسك بالضبط، يعني فرقة وزودة 10 دقايق ممكن تخليك ما تحضر. القاعدة الثالثة بالشتاء اسأل عن قاعة الأمانات واطلب منهم يحطوا لك فيها جاكيتك أو أي شيء معك لحتى تكون مرتاح داخل الحفل. وإذا ما في قاعة أمانات ففيك تشلح جاكيتك وتحطه على زاوية الكرسي، بس أكيد لا تشلح جاكيتك أثناء الحفل، لأنه كل حركة غير ضرورية ممنوعة. القاعدة الرابعة، لما بتوصل لمكان جلوسك سلم على جيرانك اللي حيكونوا مرافقينك أثناء الحفل، يعني سلم، مو يعني افتح سيرة وتعارف والله وين شايفك أنا وكأني شايفك تحضر أوبرا كتير، سلم يعني مرحبا مساء الخير وبس. القاعدة الخامسة بتقول قبل الحفل في ناس رح تمرق من قدامك لتوصل لمكان جلوسها، الاتيكيت بيقول توقف وتمرق الناس، مو تزم ركبك على جنب وتقول له تفضل، وقف واقفك ومرقه. القاعدة السادسة، أكيد موبايلك مسكر وتحت أي ظرف لا تشعله وتخلي ضوء الشاشة يظهر. القاعدة السابعة، الهدوء ثم الهدوء، ولا كلمة. بنجي لأصعب قاعدة واللي هي القاعدة الثامنة، لا تسعل، لأنه السعال ممنوع حسب قواعد الاتيكيت، وإذا حاسس إنه في عندك بوادر سعلة فحاول ما تحضر الحفل، لأنه إذا ساعلتين 3 ساعلتهم ممكن جيرانك يسكتوا لك، ولكن مسؤولين الاتيكيت رح يقولوا لك تفضل لبرا، لأنه السعال مرة على مرة بيزعج العازفين وبيأثر على تركيزهم، وهذا الحكي كلياته قبل كورونا، ما بالك هلأ بكورونا، يعني سعلة واحدة بتخلي الناس كلياتها عم تفرج عليك. فلا تسعل، لا تسعل. القاعدة التاسعة، لك عود أبي عود، حاج تتحرك، انزل جيب أخوك من تحت وتعال لهون. لا تجيب أولادك على دار الأوبرا، ممنوع. بنجي لقاعدتين كتير مهمين وبتجي أهميتهم من الخطأ الشائع الكبير اللي بيصير فيهم، هن التصفيق والتصفير. ابو حميد، حيا ابو حميد.
طبعا التصفيق كلنا بنعرفه، وهو كتعريف ضرب راحتي اليد ببعضهم أو راحة اليد بجزء من الجسم، وهاي الحركة بيساويها الإنسان والحيوان. البطريق مثلا بيصفق. التصفيق هو كمصطلح تم تسجيله للتعبير عن الاستحسان أو الإعجاب، وبيكون عادة بنهاية الحفلات الراقصة أو بنهاية الرقصات. بس اللي لازم تعرفه كتير منيح إنه قد ما أعجبت بحفل موسيقي لا تصفق. لأنه التصفيق خلال الحفلات الموسيقية هو ممنوع منعا باتا. على الرغم من أنه التصفيق ممنوع كاتيكيت، ولكن في بعض العازفين العالميين كانوا بيعتبروا أنه التصفيق هو دليل إعجاب الجمهور ودليل على جودة المقطوعة الموسيقية، مثل موزارت وبيتهوفن، وكانوا يعيدوا المقطوعات الموسيقية اللي كانت تحقق نسبة تصفيق عالية جدا، ويعتبروا أنه هي نالت رضا الجمهور. ولنحكي أكثر عن تاريخ التصفيق، كانت البداية بالقرن الثالث قبل الميلاد من عند الرومان، والكاتب المسرحي بلاوتوس اللي كان يستخدم التصفيق لإرشاد الممثلين على المسرح. أما إذا خطركم كيف كانوا يعبروا عن الإعجاب بهداك الوقت، فكان طريقة للتعبير عن الإعجاب هي عملية التفقيش بالأصابع أو إشارة الأوكي. تخيلوا إنه اللايك اللي هلأ نحطه على الفيسبوك يمكن أصلا روماني، أما التصفير فهون المشكلة، لأنه ممكن يوصل الفكرة غلط. طبعا التصفير هو دليل عدم إعجاب، هو الحالة المتطورة لرمي الجمهور للفرقة بالبيض أو بالخضار والفواكه الفاسدة أو حتى بالصراخ والشتم. نجي لنهاية عرض الأوبرا، وهون لما المايسترو بيفتل باتجاه الجمهور صار من حق الجمهور يصفق، والحالة القصوى للإعجاب هي إنك توقف أنت وعم تصفق. وطبعا تذكر إنه من حقك إنه ما توقف أنت وعم تصفق إذا حسيت إنه هذا العرض ما بيستاهل هاي الدرجة من الإعجاب. ومن العادات بالحفلات الموسيقية أو بنهاية الحفلة الموسيقية إنه المايسترو يصير يأشر على بعض العازفين لحتى كل واحد منهم يوقف وياخد حصته من التصفيق من الجمهور، وبالنهاية حيصيروا كل الفرقة واقفين، وبيجي دورهم هن والمايسترو ليعملوا انحناء خفيف ليشكروا الجمهور على حضورهم وتصفيقهم. خلينا نجرب حالة تانية. أنت حضرت حفل موسيقي وما حبيته، شو ممكن تساوي لتعبر عن عدم إعجابك بهالحفل الموسيقي؟ الدرجة الأعلى من عدم الإعجاب هي إنك كجمهور تقوم تنصرف وتطلع من الحفل، وهي ما بتترك مجال للشك إنه أنت كجمهور رافض هذا الحفل أو هذا الحفل ما نال إعجابك. والأمثلة على هذا الموضوع كثيرة، ومنها حفل لأحلام بال2019. شفتوا؟ مو بس ممكن يكون ما عجبك العرض، ممكن يكون شيء من أداء المؤدين ما عجبك، أو أي شيء ضمن الحفل ما عجبك، مثل حفل لأنغام بتونس لما لبست فستان قصير ما بيتناسب مع العادات والتقاليد بتونس، الجمهور انصرف. سؤال بيجي، العازفين أو المؤدين شو بيتصرفوا لما بيصير معهم هذا الشيء بهالحفل؟ وقت نوصل إنه الجمهور طلع من الحفل، فبيكون وقت اللي ضرب واللي هرب، وما في مجال لتصليح أي شيء. ولكن يفضل بالحفل اللي بعده إنه المؤدي أو المايسترو يقدم اعتذار للجمهور عن الشيء اللي صار بالحفل الماضي. أما بحالة التصفير، إذا كان في مغني على المسرح فهو راح يقدم اعتذاره عن طريق الميكروفون للجمهور. أما إذا ما كان في مغني فالمايسترو من واجبه إنه هو كمان يعتذر للجمهور على الميكروفون مع انحناء خفيفة. طبعا خلينا متذكرين إنه كل شيء حكيناه عن البروتوكول والإتيكيت هذا الحكي كان قبل كورونا، وهلأ مع كورونا تغيرت كل الإجراءات والبروتوكولات، فصار في تعقيم ولبس كمامة، وأساسا ما عاد في داعي تسلم على جارك لأنه أساسا في متر بينك وبينه. وفي حال حضرت حفلة بهي الفترة فخليك متذكر القواعد ال11 اللي حكينا عنها، خاصة السعلة. الخلاصة إنه الاتيكيت هو الذوق واحترام نفسك والآخرين، وأي شيء بنسمعه عن الشوكة والسكين وطريقة مسكن ما هو إلا شيء دخيل على مصطلح الاتيكيت. كل شيء حكيناه مو مشان تروح على أي حفل وأنت متلبك، وإنما المكان اللي رايح عليه له إجراءات وطريقة لحتى تحضر. وكنت معكم أنا أحمد ببرنامج علامات ترقيم مع أحمد. سلام.